يا مرحبتين، حياكم الله. أخوكم الماضي اليوم راح أشرح برنامج سليب سايكل. هذا البرنامج سليب سايكل يعطيك نمط النوم في الليل. في ناس ينامون في الليل فتحصل معهم أشياء غريبة، يحصل انقطاع في النفس، يحصل شخير، يحصل كذلك حركة لا إرادية في الليل، تحصل أشياء كثيرة. أحيانا تتكلم وأنت ما تدري. البرنامج هذا يرصد جميع تحركات والأصوات الصادرة منك أثناء النوم. لما تحصل في حركة يكبشرها، تقدر تسمعها بعد ما تصحى من النوم. أعطيكم مثال على شخص جربنا عليه البرنامج. فيقول لك إنه هنا بالبداية نام هو في الساعة 1:18 صباحا AM، وتشوف الكيرف نازل، الخط نازل، سليب أويك، تمام، أويك، وبعدين نزل سليب، وبعدين ديب سليب اللي هو النوم العميق. فكل ما نزل المنحنى تحت كل ما كان نومك أعمق. بعدين يبدأ المنحنى يرتفع. إذا ارتفع المنحنى معناه أنه في إشكالية قاعدة تحصل، شخص تحرك، أحد دخل عليك، فتبدأ سبحان الله تستيقظ شوي، يعني مش في النوم العميق، وبعدين يبدأ يدخل في النوم العميق. الآن في الساعة 2:19 في سنورينج اللي هو الشخير. فنسمع الشخير، نسمع الشخير الساعة 2:19. خفيف. طيب هنا طبعا يقولك inhale exhale، سحب نفس، شهيق زفير. اللي بعده طبعا يقولك movement talking، كأنك انت حركت شفايفك وتحركت أثناء النوم. اللي بعده الساعة 4 الفجر. كأنه في صعوبة في سحب النفس، فهذا شخص عنده انقطاع بسيط في النفس، احتمال انه يكون في عنده مشكلة في التجاويف الأنفية في الحلق. فبإمكانه أنه يخلي الدكتور يطلع على هذا التقرير اللي كبشر البرنامج، يساعده في إعداد بعد الفحوصات اللي يسويها في إعداد تقرير طبي معتمد من وزارة الصحة، يقدر يراجع فيها عيادات يسمونها عيادات الشخير. من ضمن المستشفيات اللي عندها عيادات الشخير مستشفى الحرس الوطني. اللي بعده هنا يقولك توكينج، طبعا كبش الصوت الأذان. شوف البرنامج ما شاء الله تبارك الرحمن، حتى صوت الأذان كبشرة من دقة البرنامج. فيحسب لك برضه يسوي لك إحصائية على الأيام اللي نمت فيها وكيف كانت جودة نومك. في اليوم هذا مثلا كانت جودة النوم 57%. إن بد الوقت اللي نمت فيه استغرق نومك في على السرير 5 ساعات و19 دقيقة من أول ما دخلت في سريرك. أسليب غرقت في النوم، استغرق 4 ساعات ودقيقتين وبعدين صحيت من النوم، لأنه برضو لما تقطع في النوم يشيل الوقت اللي صحيت فيه من النوم ورحت وجيت. برنامج صراحة أنصح الجميع بتحميله، في اشتراك سنوي 100 ريال. أنا بالنسبة لي مشترك. جميل جدا. أي أشياء تحصل من حولك، تكلمت، أحد دخل عليك، أحد قال شيء، كله يكبشر الأصوات هذه كلها، ما يروح منه شيء. والعادات والهبة السيئة. وبرضو إذا كان عندك ساعة أبل ممتاز، تقدر تشوف نبضات القلب أثناء النوم. لو كانت نبضات القلب تصعد فوق 60 تروح 75 80، معناها أنه في
انقطاع في النفس عندك، يعني بالعادة دقات القلب كلها تنزل إلى تحت مستوى 60 وانت نايم، فلما تصعد فوق 65 70 80 معناها في تسارع في ضربات القلب، يدل انه في مشكلة نقص اكسجين، انه مستوى عندك خصوصا اذا تعاني من مشكلة الشخير. فانصح الجميع بتحميل البرنامج، واي تفاصيل اخرى اخوكم الماضي موجود، ويا مرحبا ومسهلا.